السلام عليكم ورحمة الله، كيف الحال؟ أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. معكم الدكتورة مريم من قناة سول الطبيبة مع مريم. في هذا الفيديو إن شاء الله سنتحدث عن موضوع كذلك مهم جدا بالنسبة للسيدة الحامل. أعلم بأن كثير منكم يتناول بعض الأدوية التي تزيد من سيولة الدم كإبر الإيبارين أو إبر الكليكزان أو الأسبرين أو الوارفارين أو غيرها من الأدوية التي تساعد على عدم تجلط الدم أو تساعد على زيادة سيولة الدم بالنسبة للمرأة الحامل. فهنا تبدأ السيدة بالتساؤل: هل هذه الإبر آمنة أثناء الحمل؟ هل تسبب بعض المشاكل؟ متى يجب إيقافها قبل الولادة الطبيعية وقبل الولادة القيصرية؟ هل تسبب نزيف؟ وغيرها من الأسئلة التي تدور في ذهنك سنجيب عنها إن شاء الله في هذا الفيديو. فإن كان يهمك الموضوع فابقي معي إلى آخر الفيديو، ولا تنسي وضع لايك حتى يصلك كل جديد. وكذلك هذا الفيديو يصل لأكبر فئة من النساء الحوامل وتستفيد من هذه المعلومات. فكما قلت الكثير منكم يتناول هذه الأدوية كالإيبارين أو الأسبرين أو الاثنين معا. فقرار إعطاء هذه الأدوية يعتمد على القصة الولادية السابقة للسيدة الحامل، يعني الولادات السابقة. مثلا هل حدث لديها إجهاضات متكررة، أو حدث لديها مثلا وفاة لجنين في الرحم بعد أن تجاوز عمره 20 أسبوع. فالكثير من الحالات صادفتها لسيدات وصلنا للشهر التاسع فتوقف نمو الجنين فجأة أو توقف نبضه ولا تعرف السبب. فهنا يمكن إعطاء هذه الأدوية كنوع من الاحتياط. كذلك السيدة التي عانت من تسمم الحمل. ماذا نقصد بتسمم الحمل؟ يعني ارتفاع لضغط دم الحامل مع ارتفاع في بروتين في البول مع انتفاخ في الأرجل. فهنا كذلك نعطي للسيدة هذه الإبر. أو حدث لديها تجلطات في أنحاء الجسم على العموم، بالخصوص تحدث هذه التجلطات في الساق. أو السيدة التي لديها أمراض في القلب، بالخصوص الأمراض الصمامات، فنعطيها هذه الأدوية. ليس لها علاقة بالحمل، لكن ضروري أن تقوم بأخذ هذه الأدوية لمنع تجلطات قد تسبب لها مضاعفات لا قدر الله بالنسبة لقلبها، يعني لديها مشاكل قلبية تحتاج لمثل هذه الأدوية. فكما قلت في هذه الحالات نعطي هذه الإبر أو نعطي هذه الأسبرين مثلا، أو الحبوب التي تسيل أو تزيد من سيولة الدم. دائما نعطي الإيبارين مع الأسبرين، يعني يمكن أن ندمج الإبر الإيبارين مع الأسبرين الخاص بالأطفال، أو أن ندمج الإيبارين مع البريدنيزون وهو نوع من أنواع الكورتيكويد. الهدف من إعطاء هذه الأدوية أو أي أدوية أخرى في مثل هذه الحالة هو الحفاظ على سيولة الدم في الحدود الطبيعية عند السيدة الحامل. ولذلك يجب دوما متابعة السيدة بتحليل يسمى في الدول المغرب العربي تسمى TP-TCA مع الNFS، وفي دول المشرق تسمى PTT. هذه التحاليل تقوم بحساب المدة التي يحتاجها الدم لكي يتجلط. فأكيد يجب أن نقوم بتحليل للصفائح الدموية مع هذه التحاليل التي ذكرت. يجب أن يتم تعديل الجرعات للحفاظ على هذه التحاليل ضمن الحدود الطبيعية. فإن كانت السيدة لديها إجهاضات متكررة، أو حدث وتوفي لها جنين في الرحم بعد عمر 20 أسبوع وبدون سبب واضح، أو تسمم حمل شديد، أو جلطات في أي مكان في الجسم، فيجب عمل تحليل الTP-TCA كما قلت أو الPTT والصفائح الدموية. فإن كانت طبيعية فيجب الاستمرار بتناول الإيبارين مع الأسبرين، ولن يكون هناك خطورة حتى ولو حدث بعد النزف من الأنف مثلا أو من الفم. فالكثير منكم يعاني من هذا الموضوع، فلا داعي للقلق لأن سيولة الدم طبيعية. ضروري أن تقوموا بعمل هذه التحاليل بشكل دوري للتأكد من أن الأمور جميعها طبيعية.
لكن إن أظهر التحليل وجود سيولة زائدة فهنا يجب خفض جرعة الإيبارين إلى أن يصبح تحليل الTPTCA أو الPTT طبيعي. فأي من الحالات المرضية التي سبق وذكرتها: إجهاضات متكررة، وفاة جنين غير مفسرة بعد عمر 20 أسبوع، تسمم حمل شديد، يعني لا سيدة لا تعاني من أي هذه الأمور، فلا يجب إعطاء هذه الإبر بشكل نهائي. نعطيها فقط عندما تكون هناك داعي لهذه المسألة. بالنسبة لمتى يجب إيقاف هذه الإبر أو هذه الأدوية لمنع النزيف، فالمتعارف عليه أو المتداول أنه يجب إيقافها في الشهر الثامن، بالخصوص في الأسبوع 34. لكن هذا لا يمنع أن هناك بعض السيدات التي تحتاج لأن تستمر في هذه الأدوية حتى موعد الولادة، فهذا يرجع للحالة المرضية للسيدة. فإن كان الطبيب على دراية بحالتها فهو ما سيوجهها: هل ستحتاج هذه الإبر أو هذه الأدوية حتى الشهر 9 أم يمكن إيقافها في الشهر 8؟ فإن طلب منك إيقافها في الشهر 8 فهنا يمكنك إيقافها في الأسبوع 34. لكن إن طلب منك أن تأخذيها حتى موعد الولادة فالأفضل أن تقومي بإيقافها قبل العملية القيصرية ب 48 ساعة، يعني يومين. وبمجرد أن تظهر أعراض الولادة الطبيعية يجب إيقافها من 24 إلى 48 ساعة، يعني 48 ساعة قبل العملية القيصرية و24 إلى 48 ساعة قبل الولادة الطبيعية. هذا في الحالات التي تحتاج فيها السيدة إلى أخذ هذه الإبر بشكل مستمر. لكن كما قلت السيدة التي ليس لديها مشكل كبير جدا وعويص فيمكنها إيقاف هذه الأدوية بمجرد الدخول للشهر 8، بالخصوص في الأسبوع 34. لكن لن أنسى أن أذكر لكم بعض الأشياء الطبيعية التي تزيد من سيولة الدم. لكن قبل ذلك سأقول: هل تسبب هذه الإبر نزيف؟ نعم، احتمال النزيف موجود، لكنه ليس كبير. فقط ما يجب عليك فعله هو القيام بالتحاليل التي ذكرت بشكل دوري لضبط جرعات الإبر أو ضبط جرعات هذه الأدوية مع التحليل. فإن كانت كل الأمور مضبوطة فلا داعي للقلق، فخطر النزيف يكون ضعيف جدا. لكن إن كنت تأخذينها بشكل عشوائي ودون مراقبة طبية فأكيد هنا احتمال النزيف يكون كبير. هذا من جهة. بالنسبة للأشياء أو العناصر الغذائية التي تساهم أو تساعد على سيولة الدم، هناك الكركم. فالكركم فوائده متعددة جدا لجسم الإنسان، لكن من أهمها احتواؤه على الكركمين، أحد المكونات النشطة الرئيسية للكركم. له خصائص مضادة للتخثر ويمكن أن يمنع تجلط الدم. كذلك الزنجبيل، فالزنجبيل يحتوي أيضا على الساليساليت وله خصائص مضادة للالتهابات، يمكن أن تمنع تخثر الدم. أفضل الطرق لإضافة الزنجبيل إلى نظامك الغذائي هي أن تبدأي صباحك بشاي الزنجبيل. هناك كذلك الثوم، فالأبحاث تشير إلى أن الثوم له خصائص مضادة للتخثر، يمكن أن تقلل من تكوين جلطة الدم. هناك سمك السلمون، فيقال بأن الأطعمة التي تحتوي على نسبة عالية من أحماض الأوميغا 3 مثل السلمون والتونة تساهم أو تساعد على خفض مستويات الكوليسترول في الدم، وهي من أفضل الأطعمة التي ترقق الدم. كذلك الأناناس، فالبروميلين إنزيم يستخلصه الناس من الأناناس قد يكون علاج فعال لأمراض القلب والأوعية الدموية وارتفاع ضغط الدم، وتشير الأبحاث إلى أنه يمكن أيضا أن يخفف الدم ويكسر جلطاته ويقلل من تكوينها. هذا على العموم موضوعي لي اليوم عن إبر السيولة ومتى يمكن أخذها ومتى يمكن إيقافها بالنسبة للسيدة الحامل. أتمنى أن يكون فيديو اليوم قد أفادكم. ألقاكم إن شاء الله في فيديو قادم، والسلام عليكم.